السلام عليكم، صحة فطوركم، صحة رمضانكم، ربي يتقبل ان شاء الله منا ومنكم. واليوم جبت لكم وصفة المثوم بصلصة الحمراء، بصلصة عاقدة vrai شابة vrai بنينة بمقادير مضبوطة. تابعوا معايا la vidéo، ما تفرطوا حتى لقطة parce que les astuces راهم الداخل. ما تنساونش j'aime، commentaire، ويلا نبداو في الوصفة. donc كيما راكم تشوفوا انا هنا جبت الطاجين تاعي تاع الطين، درت ملعقة صغيرة تاع المارغرين، زوج ملاعق كبار تاع الزيت. هنايا كيما راكم تشوفوا راني حاطه الملعقه تاعي الخشبية، والسر راح تلقاه معايا ماذا بيكم ما تراطوش ولا ما تفوتوش la vidéo. هنايا جبت حبه بصل صغيرة سكرفجتها يعني في الرقيق ولا كيما تبغوا، انا هنا كنت طحنتها. هنايا حوالي 3 الى 4 فصوص تاع الثوم. انا هنا déjà كنت دايرة تدبيره معاكم تاع الثوم، دوك تلقاوها في la vidéo. هنايا تبغوا اللحم اللي عندكم، انا كان عندي كيما تشوفوا هذا الفخذ درت به، راح نقلو مليح. وبالكم تغفلوا على الثوم يتحرق parce que يطلق لكم المرار. هنا غطيته وخليت الخضرة تاعي تتقلى مليح مليح. كيما قلت لكم ردوا بالكم على الثوم ينحرق لكم parce que يطلق لكم المرورية. voilà السر هنايا ماذا بيكم تنقصوا للطنجر تاعكم وتخلوه يتقلى، السر راه في التقليه تاعه. هنا نحركو مليح مليح ونقلبوا اللحم تاعنا، قلوه هنا مليح صحاباتي، قلو غاية ونقصوا الغاز. وهنا عندي حرور، ملح، كمون، كركم، فلفله حمراء والملح، كمون، كركم، فلفله حمراء، فلفل اسود، زنجبيل والملح. نقلو مليح داك اللحم مع ديك الخضرة، عفوا مع داك البصل والثوم، نقلوهم مليح مليح مليح، ندخلوهم في داك اللحم. كيما راكم تشوفوا راني نقلى في اللحم ونعاود قلو مليح مليح. وماذا بيكم مرقوا بالماء حامي. انا هنا غطيته وخليت كلش يتقلى، كيما نقولوا الخضرة تطلق داك الماء تاعها، تقلو مليح. هنايا بعد ما قليت كلشي جبت حوالي كاس تاع الحمص، انا كنت منفخه انا الحمص، واللي عندها حمص طايب كي تعرف المرقه بلي غادي طيب تقيسها في المرقه تاعها. هنايا انا نقلي داك الحمص مع دوك les épices واللحم. راني نقولك السر هنايا في التقليه نتاعك، مادامك تقلي فيها مليح مادام الماكلة تجيك بنينه. هنا عندي حوالي حبه صغيرة، نقول حبه متوسطه تاع طماطم مسكرفجه، يعني حبه طماطم تاع الحبة تكون مويه، سكرفجيها وقليها مع الخضرة مع البصل والثوم و les épices، ونزيدو مغرف صغيرة تاع الطماطم المصبره. كيما تشوفوا انا نحل فيها هذيك تاع اللي لاصقت لي في المغرف. انا ما كان بريستيج لا والو، انا بنت الشعب يعني كيفي كيفكم. ماذا بيا نجيب هكا وصفات توالمني وتوالم الناس يعني اللي قدها. هنايا غادي نمرق بحوالي 2 كيسان تاع الماء يكون دافي. هنا كان عندي الماء حامي، طبعا كيما نقولوا سقيت بيه حوالي 2 كؤوس ونصف، 2 كؤوس، 2 كؤوس ونصف. المهم متكتريش المرقه باش تجيك خاطره وبنينه. هنا غادي نغطي عليها ونروحو نوجدو la viande تاعنا. voilà كيما تشوفوا غطيت عليها ونقصت لها وخليتها. وماذا بكم من داك لداك حركوا. هنا عندي la viande، هنا عندي نفس les épices اللي درناهم، حرور، ملح، زنجبيل، كركم. هنا غادي ندير la viande ما بغاش كاع تهوت. هنايا راح نحط في la viande. voilà نفس les épices اللي درناهم في المرقه غادي نعاودو نديروهم هنايا في la viande نتاعنا. voilà كيما شفتوا كركم، زنجبيل، فلفله حمراء، فلفل اسود، ملح، وما تنسوش نسيت ما قلت لكمش 2 مغارف كبار تاع la chapelure في مغرف تاع الفرينة. الفرينة علاه هي اللي غادي تخثر المرقه وتخليها بنينه. voilà هنايا نسيت الثوم، رحت جبت الثوم حوالي 3 فصوص الى 4 تاع الثوم سكرفجوهم. انا كنت دايرة تدبيره تاع الحفاظ على الثوم. voilà كيما شفتوا انا هنايا نقاه واجد عليا غير نجبد، وراح نبدا نلم في la viande نتاعي ونديرهم. كما نقولوا كويرات هكا دوائر صغار باه نقيسوهم في المرقه. هنا غادي نلم la viande تاعي ونعاود نوليكم. هنا بعد ما لميت la viande تاعي وعجنتها مليح ودخلت هذوك المكونات في رحبه، راح نبدا نشكل في دوائر. voilà كيما تشوفوا، تبغوا ديروهم صغار، تبغوا ديروهم كبار، تبغوا ديروهم moyen. voilà تبدو تخبطوا فيهم كيما نكشفانيها، تكوروا فيهم كيما هكا. هنا غادي نكمل كاع هذه الكمية ونعاود نوليكم. voilà هنا بعد ما درتهم دوائر كبار، قطعوا لي كمية الله يبارك مليحة. وراح نبدا كي تبدا المرقه يدخل لها الطياب وتتقال، وراح نبدا نقيس فيها هادو الدوائر. هنا كيما تشوفوا المرقه راهي تطبخ، راح نبدا نقيس فيها هادو les boules تاع اللحم ولا تاع la viande. وهذا كيما قلت لكم ديك الفرينة اللي راهي في la viande هي اللي غادي تختر المرقه. voilà هنا راني استفتها على شكل دائري، استفها كاع كيما كنتو تشوفوا. تي تبغي الا ما كانش عندك اللحم تنجمي تستغني على اللحم، ديري غير ب la viande بزاف. voilà هنايا بعد ما استفتهم غادي نعاود نغطي بالبلاع التزبيده parce que البلاع كان حامي. هنايا بعد ما طاب وخدت المرقه جات الله الله، زينتها بشوية تاع المعدنوس، واحد الريحة وواحد المنظر، شهيتكم في الجنة. ما تنساوش تجربوا لي الوصفة وتردوا لي برايكم. السلام عليكم.